شعراوي هذا حج علي قاضيه بس طلايب يكثر بس ادب عليه. والله. ادب عليه. خل فوت عمي بعد عمك واخر المي. كل هالفلكه نعلع عادل، هاي سويت الشيخ طاع عادل. بابا انا مالي شغل، روح. الحمد لله على السلامة شيخنا، ما بك شيء. عمي يا سلامة تحكي عليه، قاعد اقول لك عمي المي بس عمي شو اسمه، والله يجازك. ما أدري عمي، ما الله أدري، ما يجازك عمي، الله يجازك. ها سلامات شيخنا، شنو السالفة يا معود؟ وقعدت بالشارع ابوع عليك وعقالك وقع، ايش بيك؟ والله يا عمي حسن ما ادري، ما خلصنا، سوينا مقرناص وما خلصنا، صونته بيدي وقاعد يرش وزلقت وقعد. والله صدق ما يستحون يا حجي، يعني صديق كذي بصونته ويرشرش بالعالم وفوقاها انت زلقت ووقعت وطاح البخت والعقال، توكل على الله. انا راح اروح له اشوف الوهف ماله شو يسمونه هاي، مو عيب نهار كله يرش. الشعراوي تعال، ولك عمي انت سويت عمي، امه قع الشيخ وعقاله طايح، عيونه صارت بقصته، هسه حاكيته تدري شو يقول لي؟ يقول لي ما خليها على هاي الحال. حسن جاي تحكي، انا حكيت الشيخ وقال ماكو شيء انا رايح، او ثاني شيء مو انا منقعت الشيخ، عادل نقعه. سولفها على غيري، عرفت لو لا؟ الصونده منين طالعه؟ طالعه من بابك وانت ترش، شعلي عادل واقف غير عادل، عمي استر حالك احسن لك. يعني هسه الشيخ رجع علي، حسن قل لي هسه انا شو راح اسوي؟ شعراوي الحل يمك، مثل هيك قضايا هذا الشيخ ما يسكت الا بكم فلس، يلا تعرف لو لا هو يمشي بيه النهار كله، لا يغرك المظهر ماله عود يمشي وخير عمي، هذا يطلع قوامه ب 25، العطوه ياخذها ب 50، الفصل اذا بشادر ياخذه ب 100,000، وثاني شيء عنده ابن ما ينحمل، الله ما يحمله، عمي استر حالك احسن لك. حسن انا ما اعرف بهاي الامور وما له خلق للطلايب، حسن هكذني اللي بجيبي وسيدها بعد من يمي. شغل عوفها يمي ومحلوله، إيه مالك شغل عوفها يمي وانا ارتب لك اياها. اول غشيم خلنا نروح العادل وهم قطة ازواجه مشي عليهم كل شيء. تعال لا يا عادل، انت بشو مسوي يا علاوي اليتيم؟ راش علي ماي ببيت الشعراوي والزلمه واقع عقاله وانت تعرفه كل الزين، علاوي اليتيم شنو هو؟ وحسن هذا علاوي راسه ما ينطبخ، بس لا الشعراوي دباها براسه. دباها براسك، قابل هو يطلع من الخطة، عمه هسه رحت عليه وحاكيته وشال الفليسات وقال له روح سدها، خويا انت صير نفس الشعراوي، اعطيني فلوس وخلنا نوديه هنا له، وانت علاوي اليتيم تعرفه كل الزين، كان وياك قبل بقسم 7 ضبط. حسن خويا عد هذن الفلوس اللي جاد اخذهن وكفيني الشر، رحم الله والديك، رحم والديك حسن، اتكل على الله وعليك. ليش قد ذني؟ سبحان الله، ذن 450 عمي راح اكمل 50,000 من جيبي وبعدين اخذها من عندك، مالك شغل حالها يمي. ايه هسه هاي الشغلة تو ذاك الغشيم الطاني 600، هاي 1,050,000، خلينا ننزلهم بالجيب وكلمتين ثلاثة بحلق علاوي اليتيم ويسكت. السلام عليكم. يابا السلام عليكم ابو تريك، الله يساعدك، شلونك عزيزي؟ صيح للشيخ عندي موضوع وياه. فلاح قول شو تريد من ابوي، ولو انت مواضيعك ما تخلص، ايش عندك احكي؟ خاف ما قايل لك، من ساعة شغله صارت، ابوك فات من هنا والشعراوي جاي ريش وشوية تبلل وطاح، والرجال ما قال شيء، بس حبيت اجي اعتذر بالنيابة عن الشعراوي وعن عادل خراب. حسن ابو الواقع فوقاها النوب جاي تعتذر على ذول اللي وقعوه، لا عمي روح لهم وقول لهم ابو تريكه جاكم طلع. انا اللي علي اجيت وردت ابلغ وردت اصلح الامور، بعد هذا الله يمكم، شلون تتحاسبون وياهم تحاسبوا وياهم. دروحوا مسايا غروب وخوش ملقى مال رصاص بهالوقت هذا.